السلام عليكم، معكم فتيحة بوشيخي، موظفة سابقا في قطاع العام. بغيت ن partager معكم اليوم القصة ديالي مع سرطان ديال الثدي. Alors في 2011 اكتشفت عندي سرطان ديال الثدي، وما نكذبش عليكم الحياة ديالي تغيرت بواحد الدرجة كبيرة. جاني واحد الخوف كبير. فكرت في وليداتي، عندي ثلاثة الوليدات. فكرت في حياتي، ربما سالات، ربما c'est la fin، حيت كيقولوا vous avez une tumeur، وبالنسبة ليا tu meurs، c'est condamné، c'est la mort، c'est mais دوزت هاد الفترة هادي وانا واحد النهار نفكر، قلت pourquoi pas غادي je vais gâcher ma vie بسبب هاد la maladie هادي. Alors خديت قرار على انني غنحاول نتعايش معها كجميع الامراض اللي كنعرفوا، خصوصا وانني شفت ناس اللي تبارك الله عليهم يعني تصابوا بهذا المرض وقدروا انهم يتعايشوا معاه. Alors منيت الحمد لله تعرفت على هاد l'activité، قدرت انني نخرج من la zone de confort ديالي، la zone اللي ربما كانت كلها zone اللي هي plein de choses négatives. خلاتني تعرفت على ناس. Le moment اللي مع la maladie ديالي كنت j'ai arrêté le travail ديالي pendant 3 ans. في ديك 3 ans قلبت على البديل اللي غيغير لي حياتي. Alors كما قلت لكم يعني تعرفت على ناس جدد. L'activité حسيت بها انها غيرت لي من الشخصية ديالي. كان عندي un grand développement au niveau de ma personnalité. وليت غنقول لكم 90% نسيت la maladie ديالي. بديت كندير des actions، ولا كانوا عندي des voyages، كان عندي le partage مع avec des gens اللي هما positifs، des gens اللي هما avancés في حياتهم، des gens اللي هاد l'activité غيرت ليهم حياتهم. Alors au bout d'une année قدرت انني نغير حياتي بواحد الدرجة اللي هي كبيره، قارنتها بالمدة العمل ديالي في القطاع العام اللي هي مده ديال تقريبا اكثر من 28 سنه، وفي ظرف عام قدرت انني نحقق نتائج ممتازه. اولا الصحة ديالي، لان من غير المنتوجات كان le partage avec des gens positifs، des gens اللي عندهم la vision، des gens اللي كيشوفوا بعيد. داك le partage ديالهم غير ليا من حياتي. Deuxième des choses، اكتشفت مع le projet un business اللي هو عطاني des revenus اللي ما كنتش كنحلم بهم، des revenus اللي ساعدوني في الدراسة ديال ولادي في à l'étranger. كان عندي le projet اللي عجبني فيه بزاف انني لقيت راسي خدمت على le développement personnel ديالي، vu انني une femme اللي داز une phase اللي هي critique. لقيت راسي كنعاون الناس وحدين اخرين انهم في la même يعني état اللي هما بحالي، انهم حتى هما يغيروا حياتهم. كنت سبب في تغيير يعني حياة ديال ربات بيوت اللي كانوا جالسين في الدار. يعني قدرت انني نخرجهم من la zone de confort ديالهم ونعلمهم un business اللي غيمشي بهم بعيد. وانا بيني وبينكم اللي خلاني انني الحمد لله ça fait دابا plus que 8 ans وانا كنتعايش مع la maladie ديالي، c'est la reconnaissance du projet اللي انا فيه، اللي عطاني الثقة في النفس وعطاني خلاني انا نت accrocha في la vie ديالي ونعيشها كما بغيت. ودابا الحمد لله كنعيش مزيان، كندير mes analyses، كلشي مزيان الحمد لله. اش يمكن لينا نطلبوا من غير هذا الشيء؟ L'équipe ديالي كنتعامل معاها à distance. عندي الزوج ديالي كان في الاول فاش خديت هذا القرار ما كانش موافق عليه، ولكن كان حضر معايا بزاف ديال les conférences وحضر معايا ودار معايا des voyages في المغرب وخارج المغرب. Par la suite اكتشف l'intérêt ديال l'activité اللي انا خديت فيها القرار، و surtout ان شاف ma santé الحمد لله de plus en plus كتحسن. Bien sûr il a pris la décision، il a intégré aussi l'activité معايا، ودابا معايا في l'activité كيعاونني وكيساعدني، ومن هذا المنبر كنشكرو بزاف. النصيحة ديالي لجميع النساء انهم يبادروا بالكشف المبكر على السرطان ديال الثدي ويعرفوا بانها ما هي الا البدايه، لان بزاف الناس كيحسب لهم راها نهايه، ما هي الا بدايه. وخذوني كمثال، يعني صافي دابا presque 8، يعني 8 سنين من العمر ديالي، عمر جديد، حياة جديده. يعني il n'est jamais trop tard de commencer، لان انا كنقول vous avez، كيقولوا هما vous avez une tumeur، mais انا كنقول لهم vous avez une autre vie devant vous à vivre. اذا تشبتوا بالحياه، la vie est belle، octobre est rose. وان شاء الله حاولوا تفاداو كاع les ondes négatives، واللي عنده شي مشروع، واللي عنده شي عمل، واللي عنده شي مهنه، يحاول يسيرها يوميا بطريقة طبيعيه، لانه مرض كجميع الامراض. ما تنساوش تزورونا على الصفحة الرسمية ديال لالا مولاتي وتضغطوا على subscribe باش توصلوا بكل جديد.